ان الرسول عليه الصلاة والسلام كاين حديث اللي هو حديث ماشي عن الرسول، ولكن رواته عائشة رضي الله عنها عن نفسها، واللي كتقول فيه بانها تزوجات بالرسول عليه الصلاة والسلام وهي في عمرها 6 سنين، ودخل عليها وهي في عمرها 9 سنين. داك الشيء علاش هما تقول لك هنا مشكل. المهم غادي نكملوا ونشوف، في حين ان هذا الحديث واش صحيح 100% ولا لا، ممكن تكون فيه هضره، ممكن تكون فيه اخذ ورد ما بين العلماء، يعني ماشي اللي واحد الحديث اللي ممكن نقولوا صحيح 100% وان هادشي وقع 100%. فيه اخذ ورد بحيث ولكن الاغلبية ديال العلماء وديال الناس اللي كيعرفوا في الدين كيقول لك حديث صحيح وممكن ناخذ به. ولكن كما قلت لكم، حنا ما غاديش ندخلوا في هذا النقاش ديال واش حديث صحيح ولا ماشي صحيح، واش فعلا وقعات ولا ما وقعاتش. غنفترضوا انها اصلا وقعات. ومهم ما نحرقش الفيلم، نشوفوا بعدا شنو غادي يتقال. غنبقاو هابطين.